المسجد الأقصى من براثن اليهود. اللهم حرر المسجد الأقصى من الظلمة الفسقة الفجرة الكفرة اليهود الذين غضبت عليهم يا ربنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم انصرهم في بلادنا الهند. اللهم انصرهم في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا ربنا إلهنا وخالقنا ومالكنا وربنا. قد ألخنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك. قد ألخنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك. فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. إلهنا نحن عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نحن عبادك الضعفاء الفقراء إليك يا الله. اللهم انظر حالنا. اللهم نحن في بلادنا الهند أصبحنا ضعفاء مستضعفين هوانا على الظلمة الكافرين الذين يعبثون بأعراضنا وينتهكون حرماتنا ويدمرون مساجدنا ويفتكون أنفسنا